وهذا مدخل إدلب. يعني الطريق كل اللي مشيناه طريق وعر، بيوت يعني كان آثار الدمار فيها. حاليا نحن بمدخل إدلب. الشمس. طبعا هذا طريق فورمولا مع سيارات فورمولا. ما شاء الله، يعني الواحد طاقة. صناعة سورية طبعا. هاد طريق سرمدة ودانا، ما شاء الله على العجقة. والله في شيء ما طبيعي. يعني كبضاعة اللي احنا بتركيا موجودين بسلطنة عمان، نفس البضاعة موجودة هون للبلدين، وما شفتها لسه بالشام. طبعا يا جماعة الخير، هاي دانا إدلب ما شاء الله في محلات يعني ما طبيعي. في منهم جميع فرق. مثلا نحن وصلنا من تحت، البلد فيها كل شيء، يعني لا بعد لا تركيا ولا الخليج ابدا، كل شيء موجود. بس صرنا نتسكر نتسكر. يعني هون عالم كوري تجاري، يعني هذا قطع سيارات كوري قصات كاملة. في عنا هون هذا مطعم اسمه بيت الكرم، 3 طوابق فوق للأولاد. شوفوا ما شاء الله قد ايه كبير. هذا بإدلب هذا الحكي. هاي هون محلات قصات سيارات. طبعا هاد بعض المولات اللي بإدلب، ماركات تركية، كوتون، مطاعم، شام جروب ماركت. طبعا هاي ماركة القطن، هاي رياحين العود، مطعم عماد الدين. هذا جوات المول. طبعا هذا الطابق الثاني. هاي كمان هون قطن بالطابق الثاني. هاي بإدلب. وهاي جريتس، هاي ماركة تركية معروفة.